عزلة الشراعي، جمال الأرض والإنسان. صباح الخير من الشراعي، أحلى مكان. لم يكن الطريق سهل إليها، ولكن الرحلة كانت ممتعة. أهلا بكم في الشراعي. يا مرحبا، كيفك؟ مرحبا بكم في الشراعي. صعوبة الطريق، والله يمكن إلا ممر واحد. حاليا ونحن في طريق الجبلين المتجهين إلى الشراعي. استوقفنا هذا المكان، هنا مشورة، شوفوا هنا مشورة، وفي الأسفل العدين وبلد شار. فالجبلين هذه تتبع العدين، مديرية العدين. الجبلين للشراعي طريقين، الطريق الأولى من الجبلين والطريق الثاني من الربادي، فاحنا اخترنا هذه الطريق للذهاب وطريق الربادي للعودة إن شاء الله. شوفوا هذا اللي في الأسفل الآن قرى الجبلين، هذه الخمسة القرى المتناثرة بالجبال، انظروا تتبع الجبلين. والقرى اللي في الأعلى في منتصف الجبل في الأعلى هذه كلها الشراعي. هناك في الأعلى عند الدقل هذه نامة، وتحت نامة تماما هذه القرى الأصابع اسمها. التبة هذه جميلة جدا، اللي يحب يجلس أو يكشت في هذا المكان على هذا المنظر الجميل وعلى هذه القرى، مكان جميل ورائع. كيف الطريق؟ الطريق ولا نايم تعبه، كلها سوالي نعمله. أن تستيقظ على رؤية هذه المناظر الطبيعية، وأن تفتح عينيك برؤية هذه المناظر الخلابة الجميلة، هي من أجمل النعم ومن أجمل عطايا القدر. مرحبا بكم في عزلة الشراعي، عزلة الجمال، عزلة الروعة والبهاء. عزلة الشراعي تتكون من 5 قرى جميلة، من ضمنها جحب، شعفات، شريان، العدانة، الكدف، حجر كمرة. إن كنت قد نسيت قرية فأنا أعتذر لأهل قريتي. طبعا عزلة أو قرية جحب تشتهر بزراعة الخضروات والبقوليات. قرية شعفات تشتهر بزراعة فاكهة الجوز. في تلك الناحية الأخرى من العزلة قرية الضغرة تشتهر بزراعة الحب والزرع كذا بشكل عام، الحبوب والقمح، وهي منطقة خضراء عن بكرة أبيها من البداية حتى النهاية. هذا ما يميز قرية الضغرة عن بقية القرى في داخل عزلة الشراعي. عزلة الشراعي مليئة بالجمال، مليئة بالتفاصيل الجميلة، سترونها في هذه الرحلة الجميلة برفقة الشباب ورفقة الجميل مروان البعداني. تبعد الشراعي عن مدينة إب 25 كيلو تقريبا، وتقع غرب مديرية جبلة التاريخية على حدود مديرية العدين، وتشكل رابطا بين المديريتين. ويمكن الوصول إليها عبر طريقين، الطريق الأول من وراف عبورا بعزلة الجبلين، ويعتبر طريق أقرب ويتيح لك مشاهدة جميع قرى الشراعي، لكنه طريق وعر. الطريق الثاني مرورا من الزيبية وعبورا من عزلة رحب المجاورة للشراعي، وهو طريق معبد وآمن، ويمكنك الوصول إلى رأس العزلة.
اسم القرية يا حاج؟ العدالة الشرعي. كيف حالك يا حاج؟ الحمد لله. بارك. صادفتنا أجواء جميلة، فالشمس خفيفة الحرارة والسماء زرقاء صافية والشراعي تتجلى بجمالها البديع. أصحاب القرية ما يعني من كرمهم يضيفوك بالموجود. وردة تحبنا. يا سلام، تسلم. مروان يا أخي تعبتنا. صح المكان جميل والطريق ولا أروع، بس أخي تعب. في سيارة يعني صعب إنه نوصل الآن. هذا هو الشلال اللي جينا علشانه، فمنه 3 شلالات، الأول والثاني والثالث. فهذا الثالث صعب جدا الوصول إليه، فنحن نسبح في الشلال الأعلى، بنوقف الآن السيارات في الأعلى ونسبح في هذا المكان، ولكن النزول إلى هذا الشلال صعب جدا. خليكم معنا. يا أهلا وسهلا في جديد ومكان جديد من هنا من الشراعي. الشراعي غنية بالمياه العذبة النقية، ومن أكثرها غنى بالمياه قرية الكدف وقرية شعفات المشهورة بزراعة فاكهة الجوز. حاليا وصلنا إلى الشلال رقم 2. الشلال هذا يمتاز أنه مرتفع جدا وشاهق. ما يجعل عزلة الشراعي أكثر جمالا هو احتوائها لعيون مائية على مدار السنة، و3 شلالات متقاربة من بعضها ومتدفقة بالمياه العذبة. تقع هذه الشلالات في منطقة تتوسط قرية شريان وقرية الكدف. الشراعي تتكون من 7 قرى جميلة، كل قرية تتميز عن الأخرى، وهن جحب والظهرة وشعفات، شريان، حجر، كومرة، الكدف، العدانة. وتعتبر جحب أكبر قرية من قراها، وتتميز بزراعة العديد من الخضروات والبقوليات كالبصل والثوم والبطاط. منطقة الشراعي منطقة سياحية من الدرجة الأولى، حيث تتميز قرى الشراعي بجمال طبيعتها الخلابة المكسوة باللون الأخضر وكأنها لوحة رسام، وأكثرها جمالا وخضرة هي قرية الظهرة.
إذا حللت على الشراعي تلامس العلم والثقافة، فالغالبية هنا إما مدرس أو دكتور أو طالب علم. مساجدها ومدارسها الكثيرة المتوزعة على جميع قراها أكبر دليل على ذلك. كانت أصعب رحلة من حيث الطريق الوعر وصعوبة التنقل بين مناطقها بسبب الطريق. رغم الصعوبات إلا أنها رحلة جميلة بالمناظر الطبيعية الخلابة والمدرجات الزراعية. يا حبيبي، كيف كان يومك؟ للأمانة إلى هنا وصلنا إلى نهاية فيديو اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، أشوفكم على خير. لا تنسى ما تشترك في القناة، لا تنسى. وأنا مروان، سلام.